بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته وتلك الأمثال نضربها للناس وتلك
هو والله الذي لا إله إلا هو سبحان الله عما يشركون يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله